السلام عليكم الحبيبات ديالي. جبت لكم اليوم واحد الكيك اللي سهله اللي كدار في 10 دقائق. بطبيعه الحال كتحتاجوا لهذا البيتي كروكر. هذا البيتي كروك كاينه واحد لا مارك اللي كاينه في آه، امريكا الشماليه. هي سهله يعني كتحضريها بسرعه. كاين هنا هاد المقادير اللي خاصك ديري. كيقولك خاصك ديري سوا الحليب سوا الماء، ديري شويه ديال نص كاس ديال الزيت، ديري 3 البيضات. ولكن انا ما كنديرش هذا الشيء. عارفين بلي الكيك المغربي ديالنا عزيزنا يكون فيها سنيده ويكون فيها بزاف د الحوايج، فداك الشيء علاش كنحاول نزيد بعض الاضافات. ولكن الصراحه كتعجبني بزاف ودغيا وسريعه، ما كتاخذش لنا بزاف ديال الوقت، يعني اقل من 10 دقائق وكتوجد. كنستعمل هاد الساشي هادي اللي كتكون هنا، كنستعمل معاها كاس ديال الماء، كاس ديال الحليب باش تجينا رطبه. كنخلط ما بين الماء والحليب، واخا هما في المقادير اللي عاطين خاص تكون يا الحليب يا الماء. انا كندير كاس. كندير نص كاس ديال سنيده، كندير نص كاس ديال الزيت. كيقولوا 3 البيضات، ولكن انا كندير غير 2 بيضات. وكنزيد شويه ديال الزبيب باش تكون بنينه وزوينه. المهم حيت كيعجبني بزاف باش يكون فيها الزبيب. ما كنحتاجوا لا الباتور لا حتى شي حاجه، فاللي كنحتاجوا ليه هو واحد البول ومعلقه ديال. على بركه الله نبداو ان شاء الله. فقبل كناخذ 2 بيضات، كناخذ البول ديالي، كندير 2 بيضات هما الاولين. كنحاول نحل داك البيضات، نحل داك الصفار ديال البيض. كنحيد هادو، بقى شي معلقه ديالي هنا. من بعد البيض كنزيد الزيت، نص كاس ديال الزيت، زيت نباتي عادي ديال الكيك. خلطو. كنزيد نص كاس ديال سنيده، كنزيد كاس تاع الحليب. نحاول نقرب لكم من هنايا. وكنزيد كاس ديال الماء. كنخلط هاد الشيء كامل. غنحل دابا الساشي ديالنا الميلونج اللي هو فيه كلشي. فانا اختاريت كيك باش تكون كيك وشوكولا بحال هكذا ديال الشكلاط. بطبيعه الحال الساشي لداخل كيكون بهذا الشكل هذا. نحل الساشي ديالنا، كنبقى نكب بشويه بشويه وانا كنميلونجي. تقريبا كنكب شولوت ديال الساشي، كنحطو هنا وكنبقى نخلط الماطو هكا مزيان. كنظن باللي في مرجان في هذا غيكونوا بعض ديال بحال هادو لي الساشي هادو اللي كيكون ديجا فيهم طحين، فيهم خميره ديال الحلوه ديجا ميلونجينهم لداخل. وهما بطبيعه الحال يعني الواحد غيستافد باللي ما ياخذش ليه بزاف ديال الوقت. جايين عندك الضياف على غفله، بزاف د الحوايج. السيدات اللي خدامين دابا يعني كيخاص بزاف د الوقت. هي الكيك ما كتاخذش الوقت، ولكن غير هذاك ديال انك تغربلي الدقيق، تعبري الزيت، الماء، ديري اليوغورت، ديري الحليب. هذا بعدا انا كتجيني ساهله واقتصاديه في نفس الوقت. هي كدير $25 بحال هكا، بحال تقول 7-8 دراهم. كتجيني اقتصاديه وساهله، وتقدري توجديها بالخف. الا كان جايين عندك الناس على غفله ممكن تاخدش الوقت بزاف.
وفي هاد لا فيديو غنحاول ما نديرش المونتاج، يعني ما نقص ما والو، فهو يكون من الوحده للاخر باش تعرفوا شحال ديال الوقت كتاخد، وما كنحتاجوش بطبيعه الحال الباطيغ، يعني غير بهاد المعلقه هادي وكتجي زوينه. فهنا غادي نكب اللي بقى من هاد الساشي هذا، اللي بقى من هاد لو ساك غادي نحطوها لو ساك صافي، وغنخلطو بالكميه الاخرى ديالنا. هي غير بمعلقه، مكحتاج الباطير. كنحاول نحيد هاد الشي ديال اللي في الجناب، كنهبطوه هنايا باش كيتميلونجي حتى هو كيتخلط. وبالنسبه حتى للمذاق ديالها راه هو مذاق رائع جدا، كتجي يعني كيك بروفيسيونيل كيف ما كنقولوا، شي بروفيسيونيل اللي دايراها. غادي نحيدو هادشي اللي هنا بقى في المعلقه، غنخليوها هنايا على جنب. من بعد غناخدو لو مول ديالنا اللي غنديرو فيه الكيك، اللي هو هذا على هذا الشكل هذا. كندير فيه 2 معلقات ديال الزبده، وكنوزعو الزبده ديالنا هنايا. ولا ما عندكش الزبده يعني ماشي فريمون ضروريه، الا ما عندكش كتقدري ديري الزيت والدقيق. فانا كنحاول ندهن المول ديالي كامل كتشوفوا. تقدروا تزيدوا الدقيق الا بغيتوا، الا كنتو خايفين باللي المول يكون كيلصق ولا هذا كتزيدوا حتى الدقيق. فهنا غنزيد عليه واحد الرشه ديال الدقيق هكذا غير شويه. غنحاول نوزع الدقيق في المول كامل، يعني خاص المول كامل يكون موزع عليه الدقيق. ولا ما عندكش ماشي مشكل، غير الزبده. والا لا درتي الزيت فخاصك ضروري من الكيك، والا تلصق لك الكيك. فهي بحال هكذا. الان غادي نزيدو الزبيب، لانني ما ميلونجيتوش كيف ما شفتوا. غادي ندير واحد شويه هنا لتحت، لان لاحظتوا المول ديالنا بحكم ملي غادي يتقدم فهو يتقدم على هذا الشكل هذا. يعني غنحاول ندير شويه ديال الزبيب لتحت، هو يقدر ما يبانش، ما كيعجبني يكون شويه هكذا. عاد باش غادي نرجع لهنا نميلونجي هذا الزبيب هذا هنا اللي بقى نضيفو باش يبان مزيان. سمحوا لي ميلونجي حتى مزيان هنايا. فهذا هو المول ديالي، رشيته هكذا بشويه ديال الزبيب هنايا. وغادي نكب الكيك ديالنا هنا بسم الله. نحاول نوزعها
كما كتشوفوا هي كتكون خفيفه، وداك هو السر ديالي، لان عطيني العبارات، عطيني كلشي. واخا انا كنزيد سنيده باش تجي حلوه شويه. تقدروا تزيدوا الزبيب، تزيدوا الكركاع، تزيدوا اي حاجه ديال المكسرات اللي عندكم، وتقدروا في نفس الوقت تخليوها كيك سامبل. نحاول نجمع هادشي اللي باقي لي هنايا في البول ديالي، في الطاوه هذه. نحاول نجمع مزيان هادشي هذا هنا باش هو استافدوا منه. كيف ما كتلاحظوا راه الكيك ديالنا كيوجد في 10 دقائق صراحه، وفي اقل كاع، يعني 5 دقائق تميلونجيه وتدخليه للفرن. هذا هو الكيك ديالنا، غندخلوه للفرن باش يطيب ونتلاقاو من بعد. انا رجعت لكم الحبيبات ديالي من بعد ما طيبنا الكيك ديالنا في الفرن اللي درنا على درجه الحراره 350 درجه بالنسبه للناس اللي كيعيشوا في امريكا، اللي هي كتساوي 180 درجه بالنسبه للناس اللي كيعيشوا في المغرب. والمده ديال الطياب ديالو كانت هي 30 دقيقه. من بعد ما خرجناه كنحطوه في طبق ديال التقديم ديالنا، اللي انا كندير عليه هذا البلاطو العادي، وزوقته بشويه ديال السكر كلاصي، اي السكر الناعم. فبحال هكذا كيجي الطبق ديالنا في الاخر، او كتجي الكيك ديالنا، سمح لي ماشي الطبق، من الكيك ديالنا كتجي بحال هكذا في الاخر. نتمنى تكون عجبتكم، وشكرا للمتابعه ديالكم.